قلت لا، هذاك مراد تا هو راه كافر بالله، كاعك المخسور وداك الشيء تاع الفلوس حسبوا عليا، درك خاصني نخلصوا الفلوس، والسيد في بيت الخطر لا مشى تمات انا غيتعرم عليا كل شيء، داك الشيء غادي نخلص الديه، وقيلا كاع نمشي للحبس. تدرك مالك خايف من الحبس؟ الحبس راه ما يمشوا ليه غير الرجالة الشلاغيم، غير الرجالة اللي لا بد منهم. مالك لا مشيتي للحبس غتقعد مقهور ولا جيعان؟ وقفتك رانا نلحقها ليك وشرط عليا، ما كاين عاد دجاج محمر واللحم مبخر والرايب البلدي، نتهلا فيك، ما تخممش. والله يديك اللارو وجه الخطيه. ويلي، وقول لي داك مراد زعما غيفلت منها؟ زعما حتى دابا هاد لاباريه درتيها غير راسك، راه هو غادي للحبس. وتقولي لي واش انا خليت مصيبة لهيه جيت لقيتها ولدت ليا هنا ولا؟ انت عقول لي اش باغا عدي، عقول لي اش باغا خديجة. لا الله. لا، الحمد لله، الحمد لله. ربي خويا. على سلامتك. على سلامتنا خويا، على سلامتنا. غير اللي بقى بعد الراجل حي راه ديك الدنيا وما فيها. ايه لا، ناض هو، ناض ووقف على رجليه ودوا مع الناس، لا خرجت طريفه، الحمد لله، الحمد لله. يو بعدا مزيان خويا. ومراد اش داروا معاه؟ يو مراد اش بغاو يديروا معاه؟ يعلم به الله. هي كيتي انا اللي كاع هذوك الكفرات تاع الخدامة اللي مخدم مشاو شهدوا فيا، مشاو عندهم وقالوا لهم باللي راه هو اللي جاب الخدامة، هو اللي مكبي هاك الشيء تاع ال matériel، هو اللي ايه هو. ياك. كل شيء شهد ضدي. هادو هو اللي كنت تحن عليهم وتعطيهم وتمد لهم، شتي بنادم ما فيه خير. هي غتمشي للحبس. بغيت لك عين عليه مومن، بغيت لك العادر وعين القادوس وطيطه، وبغيت الايامات الاخرى ديالك ان شاء الله تدق زيها في السنترال تاع قنيطره. ولا ماش درت لك ويلي سولتك يا ابو جمعه. الحبس. نوضي جيبي لي السرة نمشي عند السيد نتفاهم معاه، تنازل لي على الدعوة. انا السرة؟ تي السرة اللي فيها الرياله توي. تي نوضي. صافي انا عرفتك ديك السريره بقات تزربعها في الخلا وفي شي مصيبة، انا عارفه. ينعلو كنس. كنس انا اللي الله ينعلو كنس، محني ومعذبني، ودعي عليا بالحباسات. ويلي ويلي على حالتك، يا ويلي على فقصتك.